تدرين أكبر ضرر تقدميه لبشرتك على طبق من ذهب هو السكر. ليش السكر؟ تعي أقول لك ليش السكر. أولا، اسمرار الوجه مع هالات قوية جدا تحت العين. ثانيا، حبوب بكتيرية ودهون، خصوصا الرؤوس السوداء. ثالثا، تلف حاجز البشرة اللي يسبب توسع المسام واللي يخلي الميك اب عندك مش نظيف. رابعا، يقلل نضارة الوجه ويعطي مظهر متعب الوجه كأنك تعبانة مريضة، ويهيج البشرة. فأرجوكم يا بنات ويا شباب، يعني الشباب أيضا يسوون ماسكات ويهتمون ببشرتهم، اي okay، بس لازم تعرفون شنو الماسك اللي يناسب بشرتكم انتو. يعني ترى هذا الوجه جدا حساس، ولازم تعرفون انتو شنو نوع البشرة وشنو الماسك اللي يناسبكم، تمام؟ فرجاء انتبهوا، ابتعدوا عن ماسك السكر اللي دتسووه للوجه، بمضار جدا قوية. ولا تنسون ال like وال share لهذه المعلومة اللي ما حد يريدكم تعرفوها لحتى تظل بشرتكم مرهقة، و follow للمزيد من المعلومات القيمة.